وقت يلي أخذنا قرار المشاركة بالانتخابات ما كان في مجال غير أنه ننزل بكل لبنان التزاماً بجدية طرحنا للدولة المدنية وبصدقية أنه خطابنا ومشروعنا واحد لكل لبنان وما بيتأثر بوين عم ينحكى وبيلي بيسموه خصوصية المناطق. قطعنا مرحلة الترشيحات وقطعنا مرحلة تشكيل اللوائح ويلي على أساسها صار في انسحابات تنسهل التحالفات. واليوم بعشية أول جولة اقتراع للمغتربين رح نحكي بالأسماء. رح نحكي بالأسماء يلي مندعيكم تصوتوا بالتفضيلة، وكمان بالأسماء يلي منتمنى ومنعتبر إنه لازم تسقط. باللوائح يلي ما لقينا فيها حلفاء على الطرح ونازلين فيها لحالنا كمواطنون، نحن حسمنا خيارنا بالأسماء ورح أقولهم بعد شوي. أما باللوائح يلي نحن متحالفين فيها مع أصدقاء ما رح نسمي صوت تفضيلي احتراماً لحلفائنا. بالنسبة للتفضيلة الأسماء هي كالتالي: بدايرة شمال الأولى هي لائحة نحو المواطنة بعكار المؤلفة من رفاق وأصدقاء والخيار لإلكن بالصوت التفضيلي. بدايرة شمال الثانية لائحة قادرين بطرابلس مؤلفة من رفاق وأصدقاء، كمان الخيار لإلكن بالصوت التفضيلي. بالمنيا عنا الرفيق محمد مصطفى زريقة هو صوتنا التفضيلي. بالضنية الرفيق شفيق حسون. بدايرة شمال الثالثة كمان لائحة قادرين. بالبترون عنا الرفيق جان خير الله. بالكورة لائحة من رفاق وأصدقاء وفاءً للاتفاق الصوت التفضيلي لأنيس نعمة. ببشرة عنا الرفيقة مريد جو مطر. بصغرتا الرفيق مارون محفوظ. بدايرة جبل لبنان الأولى لائحة قادرين بكسروان مؤلفة من رفاق وأصدقاء والخيار لإلكن. بجبال عنا الرفيق دومينيك طرابي. بجبل لبنان الثانية لائحة نحو الدولة بالمتن عن مؤلف اللائحة من رفاق وأصدقاء والخيار لإلكن. بجبل لبنان الثالثة لائحة قادرين ببعبدة عنا الرفيق علي درويش. بجبل لبنان الرابعة كمان لائحة قادرين بعلاي عنا الرفيق مروان عماد. وبالشوف عنا الرفاق أيمن زين الدين وخالد سعد. ببيروت الأولى لائحة قادرين الرفيق شرب النحاس. ببيروت الثانية لائحة قادرين الرفاق عمر صبرا وألكسي الحداد. بجنوب الأولى لائحة قادرين بصيدا مؤلفة من رفاق وأصدقاء والخيار لإلكن. بجزين عنا الرفيق إلي أبو طاس. بجنوب الثانية بلائحة معاً للتغيير. بالزهرانة ما عنا صوت تفضيلي. بسور عنا الرفيقة رؤى الفارس. بجنوب الثالثة بلائحة معاً نحو التغيير. بالنبطية ما عنا صوت تفضيلي. ببنت جبال ما عنا صوت تفضيلي. بمرجعيون حصبية عنا الرفيق نزار رمال. بدايرة البقاع الأولى لائحة قادرين نواجه بزحلة مؤلفة من رفاق وأصدقاء والخيار لإلكن. بالبقاع الثانية لائحة قادرين بالبقاع الغربي رشية عنا الرفيقة فرح قاسم. بالبقاع الثالثة لائحة قادرين ببعلبك الهرمل مؤلفة من رفاق وأصدقاء والخيار لإلكن. أما يلي اختاروا يصوتوا للوائح السلطة عنا تمني عليهم إنه ما يكون صوتهم التفضيلي ليلي اجتهدوا بلجان المجلس لحماية أصحاب المصارف وخلوهم يسرقوا أموال الناس وبدهم يخلوهم يسرقوا أملاك الناس يلي هي الأملاك العامة. وهلأ رح نذكر أبرزهم. بالضنية في جهاد الصمد. بصغرتا ميشيل معوض. بالمتن إبراهيم كنعان. مرجعيون حصبية علي حسن خليل. بالبقاع الغربي ورشية إليل فرزلي. وببيروت الثانية فيصل الصايغ. صوتوا للوائح قادرين تكلنا سوا نخلي الأزمة فرصة.